اهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد مع عائلة ألفا. اليوم في عنا تحدي اسمه تحدي المارشميلو. شو عملنا؟ ربطنا 3 حبات مارشميلو وربطنا بكل حبة بخيط، وربطنا الخيط برجل كل واحد فيهم زي ما انتم شايفين. التحدي هو انه كل واحد فيهم بده يرفع رجله عشان ياكل حبة المارشميلو. عمران ولورين وفخري مستعدين للتحدي؟ مستعدين. مين راح يفوز بهذا التحدي؟ لورين؟ أنا. ولا عمران؟ أنا. طيب شو جائزة اللي بيفوز؟ ميدالية. عندنا 3 ميداليات، واحدة ذهبية وواحدة silver silver، والثالثة برونز، برونزية. تمام؟ بدنا نشوف مين بده ياخذ الجائزة أو الميدالية الذهبية. مستعدين؟ مستعدين. في قوانين لهاي المسابقة، ممنوع تستخدم ايدك، ممنوع تمسك الاطار المعدني، تمام؟ وبعد هيك اللي بدك اياه تعمله اعمله، بدك تنفخ، بدك تهز حالك، زي ما بدك. مستعدين؟ مستعدين. 3 2 1 يلا عمران، يلا لورين، يلا فخري، يلا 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 لورين، لورين، فخري. كملوا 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 كملوا. يلا عمران ولورين، عمران ولورين، عمران ولورين، يلا لورين، يلا لورين، يلا يلا عمران، عمران انفخ. ايوه. لا ممنوع ممنوع، كلها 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 لولو، ممنوع تستخدمي ايدك. يلا لولو لولو. يلا يا لولو لولو لولو. ايوه عمران، ايوه. اذا الفائز معانا هو فخري، ولورين المرتبة الثانية، وفخري عمران المرتبة الثالثة. وهيك خلصنا من تحدي المارشميلو، وراح نوزع الميداليات زي ما حكينا. فخري اخذ الميدالية الذهبية، ولورين اخذت ال silver، وعمران اخذ الميدالية البرونز. يلا فخري تعال خذ ميداليتك، تعال تعال عندي. لورين تعالي خذي ميداليتك. عمران تعال خذ ميداليتك. يلا يلا كل واحد يمسك ميداليته. إذا بتحبونا اعملونا like و share وتفعيل الجرس. إلى اللقاء.